مساء الخير، مساء الانوار داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم جيت غادي نرقد هاد الفليفله ديالنا ولا سودانيه صغيرة، هي فليفله صغيرة سودانيه ولكن حره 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 كتقطع. بغيت نرقدها معكم وها هي كاينه عندي مرقده، كاينه عندي مرقده من قبل. هادي ها هي، كاين داك السودانية عاوتاني، هادي حتى هي مرقده. الاغلبية ديالنا حنا كناكلو الفلفله حره مرقده، الا ما كانتش من فوق الطابله كتجينا شي حاجة ناقصه. هذه الفلفله اللي غادي نرقدو نحتاجو فيها شوية ديال زيت العود ولا زيت المائدة اللي كان، كنحتاج فيها الحامض، غير حامضه وحده. عندي حامضه هنايا معصره، وعندي حامضه ها هي خضرة، ورق سيدنا موسى جوج، والمليحه ديالنا والمويهه ديالنا. غادي نجيب واحد القريعه ها هي مغسوله ومعقمه، بعد ما غاسله هاد الفليفله كندير ليها غير هكا، كنعمرها من الداخل واللوح هاك، ها اللوح غتبقى طول العام وهي معاك، ما تخسر ما والو. المليحه ديالها والحامض حتى هو تيزيدها واحد المذاق واحد اللذة، اللي بغى يدير معاها الثومه يديرو. عاد نعمرها، نعمر داك المليحه مع داك الفلفله ونرجع معكم. بعد ما كملت السودانية ديالنا بالمليحه، دابا غادي ندير هاد الوريقات ديال سيدنا موسى بحال هكا، وغادي ندير هاد الطريفات ديال الحامض حتى هما. كنهبط بهم داك الفلفله باش ما كتبقاش طالعه الفوق. دابا حيت غادي نخويو الماء غادي تطلع الفلفله، كنزيرو هكا الحامض على داك الفلفله باش كتهبط لتحت. بسم الله، هانتوما شوف داك العصير ديال الحامض. كنزيد واحد شوية ديال المليحه بحال هكا، وتندير عليها الماء اللي يكفينا. الا خصني نزيد، بسم الله بسم الله، الماء بارد ماشي الماء سخون. صافي، حيت هذاك الفلفله كتكون في وقت الشتاء كتكون غير داك الحلوة، ما كتكونش حره، وحنا كنبغيو الفلفله حره. هكا شوية ديال زيت العود ولا زيت المائدة اللي كان عندكم اللي موجود. ندير ليها هكا بحال هكا، بحال هكا، وندير ليها الغطايه ديالها بحال هكا. صافي، ها هي. نديرها في البلاكار ديالي. بعد منين نكملو هادي، ما نجيو نكملو هادي حتى تكون هادي طابت ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم البنيات الوليدات داخل الوطن وخارج الوطن. ان شاء الله بفيديو القادم مع وصفات اخرى جديدة، وخليت البنياتي ووليداتي راحة البال. يا ربي تحفظكم وتنوركم وتنور ان شاء الله طريقكم، وداكشي اللي كتمناو الله تعالى وتبارك يقضيه لكم.